وهي على أعتاب التخرج، فظل حائرا ولم يجد سوى النظرات وهذه القصيدة، فنظر إليها من بعيد، نظر إليها من بعيد وقال: لا يمي وأحضنك واخبط الروحين، لا يمي وأحضنك واخبط الروحين، ولا أنت البعيد الما لك جيه، لا سرك مثل يوسف وشمره ببير، ولا أقدر أضم اللي يحترق بيه. حبك وين تاليه؟ عند أحلام، عند أحلام صار سود، وأنا أضحك وأقول أحلام وردية. لا تسألني، عند أحلام، عند أحلام صار سود، وأنا أضحك وأقول أحلام وردية. لا تسألني بيك أحتار، قبل ما أعرف أنت شبيك خليني أعرف شبيك. تعبت من الشمس وانا ادري راح ارتاح من تفتح لي شعرك واقعد بفيه. تعبت من الشمس وانا ادري راح ارتاح من تفتح لي شعرك واقعد بفيه. يا قطرة مطر بي العطش كتال، وادري بشفتي توقع ما الك نية. واخاف من الحكي وبسكوت اتمناك مثل طفلة فقيرة تريد تركيه. اذا حبيت خاف من الحكي وبسكوت اتمناك مثل طفلة فقيرة تريد تركيه. اذا حبيت غيرك يعني ما حبيت، واذا حبيت غيري تمهل شوي، بس انطيني فرصة ندار ويقودوك، حرام يضيع مالك ضار راعيه.